غدا غتصومي لاجر. ان شاء الله. وفيقي لي معاك السحور. هاك مانع عليك طبيب الصيام. طبيب مانع ليا الصيام، ما مانعش ليا السحور. اقول باغي ترزيني في داك الطرح ديال المسمن وصافي. هاي هاي. ما عرفت شكون اللي مرزي، ما عرفت شكون اللي مرزي. كي ملي ديت تصومي العبرة ما ديش سيمانه، تدي الاجر وحنا ضمطينا بالدقيق. ملي بقى الايمان هذا كله دوز شريحة والله يتقبل. شعيبيه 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 شعيبيه. هاي مالك اش كاين؟ انت ما مزياناش، انت ما مزياناش. بسم الله عليك، ياك لاباس؟ ما فيقتنيش السحور. ويلي على الراجل ضرب 6 ديال البطبوطات بزيت العود، الهلال يهلل ويقرقر في البلعه، قال الله اكبر وضربها برقده وقال لك ما تصحش. دابا اش غنديرو؟ دابا اش غنديرو؟ غنديرو نوض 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 كاش ركتي الصبح مع الظهر، نوض الشيطان مستكتر لك في ودنك، الله يحضر السلامة. لا فتحوا عليا المضرة ها هي معايا، ها هي معايا. معاش المغرب؟ مع الآذان. ردي معايا البال لا نمشي نسهى وناكل الصقعة. ردي معايا البال دابا راه تقلد عليك. ويلي خويا مالك سير تقلد فيا، كلها يحضي صيامو. كبر لا تعيش في عباد الله زعما راك صايم. صفر مولاك وقول اعوذ بالله من الشيطان الرجيم وحيديك بريكه من يدك. هيا هيا انا مقطوع دابا، قولي انا مقطوع، قوليها قولي انا مقطوع، انا مقطوع، انا دابا انا مقطوع، انا مقطوع. بنادم يكون تراكيب تجبدوه، انا مقطوع.